السلام عليكم، كيفكن يا حبايب؟ اليوم عنا أكلة السمك بإذن الله. وجبت شوية أغراض، حابة كمان أفرجيكن إياهن وتشوفوهن معي. وهون حطيت فنجان القهوة، قررت إني أشرب قهوة بالأول وبعدين بلش طبعا اشتغل. شوفوا هالإطلالة قبل القهوة وقبل أي شيء، شوفوا قبل ما أمد إيدي على القهوة، شوفوا هالإطلالة ما شاء الله. اليوم جو رائع، ربيعي رائع بجنن، والجو هادي وما فيش زحمة وعجقة مثل كل مرة. شوفوا هاي الأغراض اللي جبتن، في منهم أكترن جبتن مشان السمك طبعا. طبعا هذا بدخله بالسمك، هذا اللي أنا جبت ملفوف، وجبت والله شوية أغراض مناح، في منهم والله ما عجبونيش صراحة، بس ما كانش موجود غير هنن يوميتها، كنت تعبانة وما حبيتش هيك أفتل. بس أكتر الأغراض مناح ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله البصل، والله ماني عرفانة بقد إيه أعطاني الكيلو، والله كأنه ب7 ب6 هيك شي، 6000 كأنه. جبت موز، جبت أرض موز، ماشي حالي في منهم. بعدين انتبهت لهم على التصوير، انتبهت إنه في جهة منهم مضروبة. شوفوا ما شاء الله، أما شو هالسبانخات بجننوا. شوفوا خضارهم ما شاء الله، وفعلا على الطبيعة بجننوا تبارك الرحمن، وناعمين ونضاف. جبت هاي البطاطا الصراحة ما عجبتنيش أكتر، وصاير كله مولد هيك إله طالع له دباديب من هون ومن هون ومن هون صراحة. بس المهم جبنا الحمد لله، أمنا البطاطات مشان نقلي جنب السمك، وجبنا الخضار طبعا، البقدونس والنعناع والخيار كلايف السلطة. الخيارات مناح ما شاء الله كانوا، شوفوا ما شاء الله، وفعلا هن هيك ظراف هيك صايرين ما شاء الله حلوين. بحط مع السلطة، طبعا هي مش السلطة الحورانية، بحب حطها تبعت الخس والبقدونس بحبها هيك مشكلة، ما بحب نوع أو نوعين أو 3، بحب كل شيء أنواع خضر ينحط فيها. شو ما شاء الله. على فكرة البقدونس زاد خضر خضر بجننوا، بس ليش هون مبينين فيهم صفار ماني عارف. شوف هالليمونات ما عجبونيش بزيادة، بس مضطرة مشان السمك صراحة، تعرفوا سمك بدون ليمون ما بيمشي الحال. ماشي حالهم، في منهم مناح وفي منهم لا، بس طبعا عجزت كرتونتين لحتى طلعت منهم هدول، كان هيك مش ظراف بالمرة. وهي الزيت طبعا مشان القلي، لأنه بدنا نعمل جهتين قسمين، بدنا نعمل منهم مقلي ومنهم مشوي، مشوي طبعا بالصينية، مو مشوي مشوي على المنقل. وهلا فضلا وليس أمرا، اعملوا لي لايك واشتراك وفعلوا لي الجرس، تعليق صغير بكون ممنونة. شوف هاي السمكات ما شاء الله، طبعا هي قبل التغسيل وقبل كل شيء. شوفوا ما شاء الله، بس أما شو سمكات غير شكل. هي هون حاطينهم مشان التنظيف، بعد ما نظفناهن وجهزناهن وزبطناهن، فرمت هالبصل. طبعا هذا البصل النوعية الحلوة البيضة، هذا الموجود طبعا اللي لقيته، بس والله طيب، أنا بحبه صراحة، بحبه أكتر من الأحمر، رغم إنه الأحمر أكتر الناس تشهد له. حطيت عليهم هالبقدونس، حطيت عليهم هالتومة، بعد طبعا ما قلبتهم هيك دبلتهم شي بسيط مش كتير. وحشيت هالسمكة طبعا، هالسمكات حشيتهم وحطيت على وشهم وزبطتهم، وبلشت جهز للقلي. حطيت الزيت على النار، شوف هاي بهرت الطحين طبعا، كمون، عصفر، فلفل، أهم شي الكمون بهالشغلة. طلم بودرة الثوم كتير طيبة معه. شوفوا هاي بعد ما هي زبطتن غلفتن بالطحين للسمكات. شوفوا طبعا من جوا ومن برا كله، جهزته، مش بس من برا، طبعا كله مبهر. والسمك طبعا كلياته كان منقوع طبعا كمان بالخل وبالليمون وبالبهارات هيك، بحب احط هيك شغلات عليه مشان لحتى تعطي طعمة طيبة. شوفوا هاي من جوا بغلفه ومن برا بلش اقلي فيهم. شوفوا ما شاء الله، عنا مش كبار ومش صغار السمكات، صايرين إن شاء الله مناح، حجمهم منيح. نحن بالعادة صراحة بنجيب أكبر من هيك، بس المكان اللي رحنا عليه ما لقيناش إلا هالحجم. نحن بنجيبه أكبر بكتير صراحة، قد مرة ونص بنجيبهم. شوفوا هدول لسه بعدهم ما بدون تحمير، استووا بس بدون تحمير. هي اللي بالفرن طبعا. شوفوا ما شاء الله منظرهم بجنن. لا بتشوفون بعد ما يجهزوا. شوفوا هون تبعين القلي، والله بشتغل على كل الجهات صراحة، هون وهون وهون، وكمان بعمل سلطة وعم بقلي بطاطا. شوفوا ما شاء الله. طبعا ما حمرتن كتير، كل مرة الصراحة بعمل لهم تحميرة كتير زيادة لدرجة انه اولادي بيحبوها مقرمش يعني، بس المرة ما حبيت صراحة ارمشهم زيادة، كل مرة بقرمشهم زيادة هيك بيعطوا لون غامق، لا لونهم نشوفهم احلى ما شاء الله، اشقر ما شاء الله غير شكل، طبعا مستوي 100%. وهي البطاطا طبعا انا صورت السفرة وكل شيء، والبطاطا بعدها ما جهزت لانه كنا مستعجلين. شو هي بعد الشوي، صينية بعد الشوي، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن على الطبيعة، والله العظيم أحلى من التصوير. وأنا عم جهزهم طبعا مشان السفرة، حطهم مشان نجهز عليهم، نحط لهم الليمون. صراحة ما حطيت لهم غير ليمون، بالعادة بحط شغلات بندورة خيار، بحط لهم بقدونس، بحط لهم، المرة ما حطيت شيء، مستعجلين وبدي لحق جهز الغداء لأني تأخرت صراحة فيه. صراحة نحن جايبين كمية وتعذبت كتير بتنظيفهم صراحة، رغم انه ابني عم يساعدني يعني، الله يجبر بخاطركم وخاطره. شوفوا هون هي بعد التحمير ما شاء الله من تحت احمر احمر، بشهي ريحتهم وشكلهم. هي سفرتنا جاهزة. هون صورت قبل ما يكون كمان جاهزة البطاطا، وفي شوية شغلات كمان نسيناهن وما حطيناهن. شوفوا ما شاء الله والله بينهدوا الملوك ما شاء الله. شوفوا هي هون بعد طبعا ما أكلنا السمك قعدنا وروقنا على المتة والتسلاية، والله قعدنا قعدة حلوة صراحة ما شاء الله غير شكل، خاصة المسويات صارت وعنا الجو حلو كتير صراحة. وهلا خلص الفيديو، بشوفكم بالفيديوهات الجاية ومع السلامة.